الخا يا خويا. عندي زوج سؤالات. بصحتك عندك وين. وما نحفظش انا ساعة ساعة نجي. معليش ما الله يحفظك، الله يحفظك الراجل. تبارك الله يعطيكم الصحة. ربي يجازيك. بارك الله فيك. صحيح. السلام عليكم. صحيح. ما شاء الله، انسان وجبي les hommes، والله العظيم نروحوا هنا ما شاء الله. الناس اللي تخدم على روحها ربي ان شاء الله كما قال لك يزيدها خير على خير ويعطيه صحته. Après الاتاي، après السفنج، راني طالق روحي bien comme il faut. دروك ما نتقلق ما والو، ça y est الكرش راها عامرة، راني منعنع. هي زعما دروك قادر par exemple تروح دير un petit tour في الطحطاحه منا، انا ما c'est pas طحطاحه زعما ما عنديش علاش الصالحة نطلع هكاك باش تدور ولا تشوف ولا تلقى عفسه هكاك occasion شابه ولا. انا je préfère نهود الحفرة تاع حي القرابة. الناس راها مليحة متشابهة، يتلاقوا ولاد بلاد هنايا، يتقهووا، يتحاكوا، يقصروا ensemble، فاهم؟ Les anciens تاوعنا تيلي تاع بوكرش. كانت عندنا cité 3 تاع Sonelec، ماهي Sonelec تاع مدينة سيدي بلعباس. نعقل كان عندنا تاني تاع marron تاع الصندوق، ومن بعد شرينا الشيباني جاب لنا cité 3 en couleur. يا خويا يا la belle époque، chaîne واحدة راك فاهم، فرحانين ونتفرجوا و كيما قال لك on était heureux. دروك 2000 chaînes ما نتفرجوا والو. عودوا للحفرة، un petit tour نشري الماكلة طويرات. هذا وين فكرت على بالك العائلة راها تكبر، راها عندها سياسة نوهمكم، عندها واحد جابت واحد vert واحد jaune وبيضه وحده ما فقستش. دوك نسقسي خونا هنا تيتي وفيفي جابونا فتيتيات، فتيتي وفتيتح. كاين واحد كان يبيع تاع البيريش هنا، راه هنا العائلة راها تكبر. يقضي ما يسكر في نفس السوق 4 دينار. لهم فتيتين. السلام عليكم، هاي اللي عاونك، هاي لاباس. عطيني تاع البيوريش. العائلة كيما هاك 14000 كاين ميزان. لا عطيني تاع 14000 نقدر نديرهم هاد. بغيت نسقسيك، راها مسكينه راها فقست وراها جابت بيضات زوج فقسوا، مازال ما خرجش عليه، يقعدوا شهرين هما. باش يخرجوا من العش؟ واه. على حسب الماكلة، على حسب ما تعطيهم الماكلة. هي تعطيهم ماكله، شنو نعطيهم ماكله؟ خي فايض ولا pâte، pâte. هيا عطيني منها شوية خويا، عطيني. على حسب ما تعطيهم ماكله، كي توكل غاية يخرجوا بالخبز. ياك. كي ما توكلش غاية ما يكبروش بالخبز. هذه عطيهم في الماجور خليها. هيا عطيني. شحال نزيدك؟ كيما تبغي ديرو ميزان كيما تبغي. ميزان اي دير على حساب سامير ولا. صح. بيضة واحدة ما فقستش. هذيك à blanc. À blanc. À blanc. اي كيما نقولوا حنا good good super good. بيضة. بيضة سايرة خليها ما خرب لهاش. لا ما ندخلش. وداك لا ما خربش كاع فيهم، انا غير نطلع عليهم. نطلع عليهم هذا ما كان ما خربش فيهم، مانيش même pas خرجهم برا. لا ما تخربش كي تكون حاطه البيض ما تخرب. ما خرب في بلاصة واحدة. ما تخرجهمش لا السبش لا والو. لا ما تخربش. تكون حاطه ما تخربش كاع. مليحة معلومات مليحة. العائلة كبرت، انا كان جبت فيروش للبز كراني لي عجبه زرق. بعد قالوا لي غادي يقنط يقعد وحده. عشي جايب عاد كبرت الكاجه. ضروري يقول لي دروك كاجه وحده اخرى. كبر الدار ضروري. سكنه ضروري. سكنه غادي نبني. الله يحفظك الراجل، هذه نديرها في الماجوار نعطيها وحدها. ولا كوديات هذوك الصغار. كي دايرين هذوك شوف. كيما هاك ولا كيما هاك ولا كيما هاك. هادو ثاني كيجيو دير فيهم هذا. بصح كي يرزقوا هادو؟ هذه من الداخل دور. هنايا هكا. ايوا. يعطيني حبه، شحال نعطيك حبه كيما راهي؟ ماكو دور 2000. 2000 غادي تصرف لي بصحة. حبه قلشهم اخو، عندك ما دير خو. هاي 50. السلام عليكم. كيما ها راك نبدلها خضرا هذه. ازرق هكا باش يشوفوها بلو. هادو شحال راهم الكاركا؟ فمالة هذيك. ها؟ فمالة 550. هاي 40. خي بارك الله فيك. تعال. على هادو محمد. محمد. العائلة راها تكبر اخويا يا خويا. تما ما نخرجهمش، خرجتهم واحد انا واحد كاع واحد deux fois ولا. السميشه donc c'est vrai il a raison ما خرجهمش. علاش واحد يتعلم فاهم؟ اخرى كاش ما نلقاو عفسه ولا ندو ولا sinon نعطوها un petit tour. شوف هنايا في الحفرة تجي لو كان غير دور par exemple دير un petit tour. Des fois خصني مفاتيح par exemple des afforges كيما دروكا خاصني deux afforges كنا نلقاو ولا نديرك فاهم، ولا غير دور تجيب الوقت هنايا دور تشوف الصوالح راك فاهم، صوالح تاع بكري فاهم. هذا هو marché aux puces تاع بلعباس، فيه رشقه، كاين تانك في الحمري في وهران نديرو بالجمعة راك ترشق راك فاهم. هذه داخله في الرشقه وتلقى les occasions، والله لا تلقى les occasions، تلقى صوالح ما تلقاهمش ailleurs، des fois des pièces des outils وكلش ما تلقاهمش ailleurs، تلقاهم هنا في الحفرة فاهم، وسومه معقولة كلشي ينباع. مغني تجيبها هنا تبيعها، ما يجيب لك السومه ما يجيبلكش السومه، كون جاي يجيب لي السومه ندورها. فاتيح انا دروك نحوس على douze afforges، نلقى douze afforges. امين يا رب. ما كانش البراحه اليوم، كاش تبرع. Après نديرو un petit tour في تاع الخضرة مليها التيرمو تاع بكري. الناس تمشط على روحها كاع الناس طبيعي، هما les outils منا. صوالح تاع 103 هادي cylindrée الزيطة راك فاهم، carburateur la 12 15. خاصني مفاتيح. الكبار هذا واش كاين؟ مرميطه، موت على المرميطه chanteur كي تقعد تفطفط كيما قال لك، يبغيها كي تكون تفطفط. عجالكم فيهم بزاف يجيبهم عندي نبيع حطهم في الدار عندي. راه متوحشين البلاد، متوحشين مدينة سيدي بن عباس، متوحشين الطحطاحه القرابة الحفرة. اليوم ça va faire plaisir. عاصمة وهران، وهران عاصمة شوية بن عباس كذلك. بن عباس راها كبيرة، كاين des quartiers اللي مازال ما درتهمش، الروشي، سيد الجلالي فاهم، كاين plein d'endroits مازال ما درناهمش. وراه مهبلين على هذا بيطا بيطا بيطا، كاش ما نهار ندير لكم هذا بيطا هذا على خاطر 40 دورو ندير خوله تاع باش نشري الياغورت، ولا 20 دورو ناقصه ندير خوله تاع 4 سوايع فاهم. فيلويات بيجو با شوف شابه با على شابه ما شاء الله. صندوق العجب. يبغى يشيش، صاير راحت لامو تاع الشيشة، شيشة شيشة بالشيشه. ايه 10 minutes déjà. ايا oui.